السلام عليكم لي في ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. توجور معكم كوكي كوافير اي استيتيك. بزاف اللي سقساوني على ان ماكياج يكون موان شاغ ويكون شباب. يعني صح هي خطرة الماكياج دو كاليتي يعطينا كاليتي شابه مي كماكياج دو كاليتي. الا ما كانت عندك 20 مليون او اكثر يعني بتشري كلشي كامل ما تقدريش. مي كاين دي كولور يعني ولا مكياج يعني بزاف صوالح في دي تروك موان شير وعندهم ريزولتا هايله. يعني كان يعني منتوجات محليه احنا بزاف نحقروها بالبزاف. دونك كيما على سبيل المثال هنا نوريكم حاجه كيما لي في الشفار. يعني هادو تاع بكري هادو اللي جو بلاستيك يعني باينين باللي شفار ما ننصحكمش كاع بهم. نهضر لكم عليهم شوفوا كيما هادو يعني مكتوبين 3 دي راهم 3 دي 6 دي 5 دي. دونك انا هنا شاريه نيميرو 3 يعني هنا لا طاي يعني كيما راكم تشوفوا لي في متوسطه كيما راكم تشوفوا يا البنات. دونك ها هي ليكم 3 دي يعطوكم ايفي ناتوريل ويعطيكم مكياج شباب بزاف. يعني هنايا في العاصمه بالقرو كي تشروهم 15000 الحبه. بليتو بالقرو 15000 الحبه. بصح بالكونتيتي مش بليتو بالقرو تشروهم وي 15 حبه صافي دير كونتيتي. بصح كي تشرو كيما نقولوا حنايا يعني بوحده ولا زوج يعني يحسبهم لكم 25000. دونك فيهم بزاف لي موديل ها شوفوا ها مليكم. كيما هادو انا استعملتهم وعاود دسيتهم يعني مازالوا جدد. ها مليكم يعني يعطوكم ايفي شباب بالبزاف. باش ما تشروش هادو تاع البلاستيك يعني نفس السومه زياده تاع 5000. اللهم تشرو حاجه شابه وتعطيكم نتيجه شابه. باسكو ما تنسيوش بلي الماكياج يعني اكثريه السر تاعه سي الاشفار. مادام يكونوا الاشفار طبيعيين وشابين مادام تكون النتيجه هايله. كيما هنا تاني كاين هاد لو فون دو تان ماي بيلين كاين نخوه في الماك يعني بليزيوغ مارك يعني موان شاغ يعني في السوق يدير 160 170 180. مي مليح بالبزاف يعني لا تيكستور تاعو ثقيله يعطيكم اون كوفرونس يعني تغطيه كبيره. فيه درجات هذا الماي بيلين فيه عده درجات. دونك هذا بالنسبه للفون دو تان ليكيد يعني موان شير موش غالي بزاف. كيما انا هذا لونتيسير نتاع لا مارك ماي بيلين يعني بصح هذا فرونسي ماشي مخدوم في دبي. يعني تاع فرنسا شباب بالبزاف نستعمله يعني انا بصفه يوميه كيما راكم تشوفوا ماي بيلين. دونك شباب بالبزاف يعني كوفري لي سيرن بيان. هذه بالنسبه لاخر كيما اللي سقساوني على الايلاينر ها هو ليكم الايلاينر جل كيما لا مارك هذه فوريفر 52 كيما راكم تشوفوا لي في فوريفر 52. يعني شباب بالبزاف يليق له لو بانسو تاعه ها هو ليكم. يعني تخدموا به علامه تخدموا به اللوك سموكي نورمال ايلاينر فوريفر شباب بالبزاف 52. كاع تو سكي ميك اب فوريفر يعني شباب بروفيسيونيل مي فريمون غالي. قرعه تاع فون دو تون حتى دير وحده كيما قال لك دير شحال 2 مليون 500 صغيره مش هضر على الكبيره الكبيره ديال 5 ملايين. دونك راح نحكي هذا على هذا. دونك نقول لكم شتو شيرات كاين دي غليتر كيما هكا يجو بودر هاوليكم غليتر رخيص نوريكم ان غليتر رخيص موش غالي بالبزاف. شوفوا بصح يليقلو لاكول باش تلصقوه. راني في شحال ما خدمت به مي راه متسوس معليش المهم راه يبان بلي يبري ها. يعني ها هو ليكم ان غليتر شباب بالبزاف يعني محلي عندي فيه لو دوغي وعندي في الرمادي الغامق وهذا الفاتح. دونك راح نوريكم باش نلصقه انا نلصقه بهذا لاكول. ها هي وين فوريفر غاليه مي فريمون تلصق علامه روعه روعه روعه. تاع لي غليتر على سبيل المثال كاين هاد الماركه شويه غاليه مي شابه بالبزاف. شوفوا لي ديامون شوف بلا ما ديروا سمحوا لي بلا ما ديروا لاكول يلصقوا. شوف يعني شوفوا ها ديامون باودر. دونك ها هو لكم ايضا كاينه هذيك رمادي وهذا بلون يعني هذوك شويه بيغمونتي على هادو دوغي يعني كم تشوفوا فيهم هكا يبان لكم بيضين بصح هما ذهبيين. داكم تشوفوا في لا ديفيرونس سناو تشوف شوفوا كي راهم يبانوا ذهبيين هما يبانوا لكم بيضين بصح هما ذهبيين. يعني هذوك نشوفوا في هاد لي ديامون سي دي ديامون. هاد لي ديامون يعطوكم واحد لا فينيسيون في الماكياج ما نحكي لكمش. يعني يديروا من 200 فما فوق يعني من قال من 100 ما تلقاوهمش. يعني انا شريتهم 140000 الواحد. دونك هذه بالنسبه لي غليتر. كيما انا هذا لو جيل تاع الحواجب تاعي نستعمل بصفه يوميه في لا مارك نوت. شريت هذا في الماغون مع خوه اسود يعني شريتهم ب50000 راه عندي فايت عام شباب بالبزاف يعني روعه روعه. وجاي ماغون تاعه ماغون ماشي حمر يعني يعطيكم ايفي ناتورال.
يعني هذه بالنسبه للاخر. ونستعمل ايضا شوفوا هذا البيبي كريم وراتها لي صديقتي مؤخرا، ما كنتش نعرف هاد لا مارك نوغيفا، يعني روعه روعه بالذات لي بغونات، تعطي واحد لا كوفرانس، يعني يعطيكم واحد لو تان فريمون شباب بزاف، او ميم طون شغل تبروتيجي شعر من ماشي شعر، تبروتيجي الوجه استغفر الله يا ربي، تبروتيجي الوجه من يعني من الشمس من الجليد، يعني شباب بزاف. يعني تعطيكم لون موحد، شابه هاد لا مارك دير 300 ميل لو توب. دونك راني نوريكم بريسك في الماكياج تاعي اليومي. وهاد الفون دو تان بودر توجور نفيكسي به، يعني لونتي سيرن تاعي والبيبي كريم. دونك لا مارك توب فيس راكم شايفينها، راهي دايره حاله في الاسواق تركيه جديده، يعني كاع تو سكي توب فيس كاع صوالحهم شابين. دونك هذه هي بالنسبه هادو صحه. وكيما هاد لي كلاص يعني في الكايلي، انا عندي لو كوفري هذا كامل فيه كامل الالوان، يعني برا يدير 1,400,000. انا شريته قل، شريته من عند وحده ومخدوم هذا يعني يو اس اي، يعني الامريكان، يعني موش تاع هنايا. يعني فغي كايلي، مي عندي الالوان كامله، يعني كيما نتوما لي صالون دو كوافير تسحقوه، يعني يبقى لكم عام عامين ما يكملش يا حسره، باسكو عندكم كامل لي كولور، يعني الالوان تاعو جد جميله. دونك بالنسبه لا بودر ليبر، كاينه هذه للعرايس، كاين اللي يبغوا العرايس لا مارك ماك، تعرفوا ولا كامل لا مارك ماك. هذه كاينه في يعني في الفاتحه وفي الغامقه، شوف تجي تبري، يعني جد جميله. سي بودر ليبر، هذه روعه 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 روعه. شوفوا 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 كي شابه، شوف هذه عندك من كاع دايره فون دو تان شابه بزاف، شابه روعه ما نحكي لكمش عليها. يعني كاينه في الفرنسي وفي الكلا، وكاينه دوطخ مارك، يعني انا اللي نبغيها كاينه في لا ترانسبارونت وكاينه اللي نورمال ماشي ترانسبارونت. في الفون دو تان بودر لا مارك فلور مارك، كيما هذه بوغ برونات، هذه رقم 2. دونك كاين رقم 1، نتشروش رقم 3، رقم 3 تجي غنقابل بزاف. هاي ليكم 2، يعني ثاني هذه تعطيكم واحد لا كوفرانس فلور مارك تاع الترك، شابه بزاف ورخيصه، دونك ماشي غاليه بزاف، تحتاجوها توجور في لي صالون تاعكم بالذات، يعني الماكياج العرايس ايتو تعطيكم ايفي شباب. وكاين هذه ثاني توب فيس شابه بزاف اللي تقدروا تستعملوها. اما بالنسبه لي باليت، شوفوا كيما هادو في الايفري بيوتي، يعني رخاص بصح فريمون بيغمونتي، شوفوا كي ديروا هاك، شوف بلا ما ندير فون دو تان فريمون بيغمونتي، شوفوا شوفوا كي نقول لكم بيغمونتي رخيصه بصح بيغمونتي. في الهدى بيوتي دير 200,000 هكا للوحده، لا ماشي 200,000، دير 500,000 في الهدى، وفي الايفري بيوتي دير 60,000. شوفوا بصح عندها نتيجه روعه، تحقروها بصح فريمون فيها لي بيغمون تاعها روعه. شوفوا نوري لكم الالوان كامل، يعني تقدروا تشروهم وتخدموا بهم، يعني وديروا تدرج الوان رائع. شوفوا هنايا، شوف يعني في اللون هذا، يعني اللون هذا راه داير حاله، شوفوا نوريكم، شوفوا لي بيغمون تاعها، شوفوا كيفاه، شوفوا تالمون بيغمونتي ما نحكي لكمش، يعني لا بيغمونطاسيون، يعني هنا مانيش دايره كاع فون دو تان، ايماجينو ندير فون دو تان، هذه درتها. شوفوا هاد لي غيزي، شوفوا هذا شحال شباب، شوفوا كنت تشوفوا كي في الضوء تشوفوه، يعني روعه روعه روعه. شوفوا هاد لو برونس، شوفوا شباب بزاف، شوفوا هذا اوسي شباب بزاف، وعندهم هذا جاي مات اون كولور مات شابه بزاف. دونك هادو رخاص، يعطيكم نتيجه خطرت خير من دي مارك والله العظيم اوريجينال، ويعني كوني بلوتو، يعني قال لك القرد اللي تاعها راه يعميك. شوفوا البلو تاعها وين ندير، شوفوا ندير هنا فوقهم، شوفوا البلو، شوفوا يعني فريمون شوفوا لا بيغمونطاسيون، شوفوا كيف طالعه، شوفوا لي بيغمون كي روعه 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 روعه. علاه تروحي تشري 40 باليت يعني وانتي ما عندكش، بداي بهادو معليش، حتى اللي يبداو يتعلموا. ها راكم تشوفوا لي بيغمون، نوريكم يعني بعينيكم وتقراو الماركه هذه، يعني بزاف الماركه يسمعوا بها ايفري بيوتي، كاينه في السوق الجزائريه، مي صوالحها روعه، انا اللي نعرفها في 3 سنين، مي ما نحكي لكمش عندهم دي تروك فريمون ما كانش ماشي دايرين. شوفوا هنايا في اللون هذا البنفسجي، شوفوا نزيد نوريكم، شوفوا لي بيغمون، شوفوا تاوها كي شابين، شوفوا يا البنات، هيا نوريكم ماشي كيما تجربوا. شوفوا بعدك ماني دايره لا فون دو تان لا والو، دونك ايماجينو نحط فون دو تان اونتي سيرن، معناها يعني الماكياج تضمنوا باللي ما يطيرش. شوفوا توجور على قلت لكم كي تشرو باليت ماشي تشرو باليت وصا، يعني جربوا اسكو بيغمونتي ماهيش بيغمونتي.
شوفوا درت قوس قزح في يديا. شوفوا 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 كم تشوفوا في الالوان، يعني جربتهم قدامكم، يعني باش ما تقوليش بلي ماهيش بيغمونتي، يعني سي دي تروك رخاص فريمون ويعطوكم ماكياج يعني ولا في الاحلام. كيما هذه شابه، هاد لاباليت ماشي شابه بصح غاليه في الفوريفر 52، يعني ها هم لينا فريمون ثاني بيغمونتي. هاهم ليكم شوفوا شوفوا هاهم الالوان تاعها. شوفوا هذا غير كي درت فوق صبعي، شوفوا تخيلوا، شوفوا البنات، شوفوا تالمون لي بيغمونتي، يعني بتعرفوا الفرق باللي حاجه. شوفوا تالمون بيغمونتي، يعني حاجه كي تكون اوريجينال. شوفوا تالمون يسون بيغمونتي. شوفوا لي في، يعني راني نوريكم من قلبي. معليش حفظت لي باليت مي معليش باسكو ماش نخدم بالبانسو. دونك باه تشوفوا يعني باه كي تشرو تقدروا تجربوا، توجور عندهم لي تيستور. وهذا الهايلايتر يعني فيها برونزر او ميم طون من لا مارك ثاني ايفري بيوتي، تعجبني بزاف، راني نخدم به في 3 سنين. هذا الهايلايتر شوفوا شباب بزاف، يعني فيه درجات الالوان نتوما تخيروا. شوفوا ما يكمل لكمش. شوفوا باغ اكزومبل، شوف حي درت بلي فيه الاحمر، او يا معليش نديرو بهذا. شوفوا لي في، شوف كي شباب، كي نقول لكم هذا دوغي يعني يجي لي برونات ما نحكي لكمش، يعني كون جات كاينه اضاءه غايه نوريكم. روعه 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 روعه، يدير 90,000 ولا 100,000 ويشد لكم يحصره 40 وجه ويا ربي لا كلام. كاين هذا ثاني في المايبيلين، يعني موش غالي بزاف، هايلايتر نوريه لكم تاني شباب بزاف، يعني روعه روعه روعه. ياي ما انتبهت باللي راه في يدي المكياج، معليش دوك من بعد نيتواييه سي با غاف. شوفوا تاع مايبيلين، شوفوا كي بيغمونتي طالع بزاف شباب بزاف، يعني تضمنوا باللي خدمته تخرج شابه. باسكو بزاف راهم يقولوا لي اختي باليت يعني ماركه تاع اليوم شغل درت لكم دي فيديو على الصوالح اللي راكم تضلوا تسقسوا فيا عليهم. دونك هذه نورمالمون تاع الامريكان المايبيلي، نورمالمون سي امريكان ولا فرونسي والله ما على بالي. وكاين هاد لي باليت رخاص تاع 500 دينار تاع 50,000، مي مانيش عارفه لا بيغمونطاسيون تاعهم كيفاه دايره. شوفوا نروحوا للاسود باغ اكزومبل، الاسود نشوفوا الاسود تاعهم نديرو هنا. ها شوفوا 50,000 بصح تخدم لكم. شوفوا البلون تاعها تحقروهم خطراته والله العظيم. كاين ثاني واحد الماركه جزائريه راهي دايره حاله في السوق، ريبي روز، صوالح رخاص وشابين بزاف، يعني غير نتوما تحقروهم. شوفوا روحوا لي غيزي تاع هذا، شوفوا بيغمونتي، ما تقولوليش بلي ما همش بيغمونتي. كاين واحد الباليت اللي نخدم بها في شحال من عام تاع هودا بيوتي، شباب بزاف، يعني روعه تالمو حفرتها. هذه لا دوزيام ولا تروازيام، يعني الالوان تاعها روعه روعه روعه، ما نحكي لكم ثاني عليها. هذه لصتوها في الهودا بيوتي، شابه بزاف، دونك روعه نعيا نحكي لكم عليها، بصح كي تستعملوها حاجه اخرى. دونك ثاني كاين واحد لو تراس تاع كايلي راه داير حاله، ها هو ليكم، يعني تطراسوا به ستاند جال، ما نحكي لكمش يبقى لكم. ثاني جاي مارون ماشي احمر كيما البوشون هكا، جاي مارون شباب، يعطيكم ها لو مارون تاعو، يعطيكم ايفي ناتوريل وماشي غالي بزاف. دونك هادو دي برودوي رخاص، يعني تقدروا تستعملوهم وبدي بري ريزونابل بلا ما تروحوا لحاجه غاليه. باسكو على بالي كاين كل ولايه وكيفاه، كاين ولايات يخلصوا كاين ولايات ما يخلصوش، كاين لكل واحد ومقدوره. بنقول لكم انا روحوا بس يشروا يعني فوندوتان تاع 5 ملايين ما كاش منها. ها تاني هادي في ديزولي لي في، هادي في لا مارك ريفولوشن، ديزولي هاد لا مارك ريفولوشن لي في، هاهي ليكم، يعني فريمون تاني شابه بزاف، مي لي با ترو بيغمونتي. انا ريفولوشن ما تعجبنيش بزاف، ديزولي لي في، باسكو المرايه تعكس لي الوجه تاعي. دونك بلاتها كيما هاك، ها هي كرتونتها. ريفولوشن قليل وين تلقاو لي باليت تاعها شابين، ما تعجبنيش ريفولوشن بزاف، ما نكذبش عليكم، ما مش بيغمونتي بزاف لي كولور تاعها. وتحتاجوا اوسي هاد لي زيبونج لي في بيوتي بلندر، يعني باه تدمجوا بهم الفونديشن، يعني هادو تحطوا بهم باغ اكزومبل لا بودر، تحطوا بها لا بودر اوسي لا بودر، وهذه تدمجوا بها الكونسيلر تحت العين. شوفوا وليت كي الماسون عندكم يدي كي ولات حي، باه نوريكم هذه كاع درت حاله. دونك هذه هي وريت لكم تقريبا يعني الصوالح اللي ممكن تحتاجوهم ورخاص في السوق. يعني هذه هي لو كونتور اكطويلمون كونتور بودر، مش عارفه وين راه، عندي واحد مارون بصح ما على باليش وين راه، مانيش عارفه وين راه، باه نوريكم. ثاني يعني ماركه تاع الجزائر سقيله سموها
رومانتيك بيوتي، يعني ثاني شابه بزاف، يعني نتائجها رائعه جدا. وكاين واحد الماركه ثاني راهي تخدم هنا في الجزائر اسمها ماريا بيوتي، عندهم بزاف صوالح شابين فريمون، عندهم دي كوفري، عندهم دي باك يعني للحلاقات، يعني باسعار يعني رخيصه بالبزاف. علاه تروحوا تشرو حاجه ما يكونش قدها ولي كليونت ما يخلصوش. دونك جيسبر عجبكم الفيديو هذا، وريتكم شويه تاع المنتوجات اللي ممكن تقدروا تشروها يعني وباسعار في متناول الجميع، ماشي مجبرين انكم تروحوا تشرو حاجه غاليه بالبزاف. دونك جيسبر تكون عجبتكم لا فيديو تاع اليوم. كاش حاجه ولا حاجه يعني راح نخلي رابط الانستغرام والفيسبوك كالعاده في صندوق الوصف. دونك بريسك راني جاوبت كاع الاستفسارات تاع الانستغرام والفيسبوك. كان الفيسبوك رايح لي المود باس مي فريمون ريكيبيريتو الحمد لله. مانيش عارفه كيفاه راح لي، نسيته ماشي راح نسيته، ريكيبيريتو بالرقم تاع الهاتف تاعي. دونك اش بغيت نقول لكم، كاينه حاجه اوسي يعني دوك انا اللي تبعت لي ماشي تقول لي شحال في عمرك، متزوجه ولا ماشي متزوجه ولا واش من ولايه. يعني انا هنايا الهدف تاعي هدف تعليمي، نوصل ميساج ماشي بتبعت لي الناس وتدخل روحها في حياتي الشخصيه. دونك يعني الاحترام زين، يعني ماشي حتى الواحد يوصل يبلوكي واحد. يعني دونك انا كي تسالني وحده وتناقشني في موضوع الحلاقه او التجميل في داكوغ، بصح حاجه يعني اوغ لو دومين، يعني ما غاديش تكون كاينه اجابه، غادي نبلوكيها ديريكت. يعني راهم عارفين روحهم شكون هذا يعني المزعجات. يعني دوكا عيب انا مش نسقسي في اي وحده انت منين وين تسكني ولا متزوجه ولا سيليباتير ولا على امور خاصه ولا شحال في عمرك. دونك هنا ماني جايه انا نوريكم في حياتي، نوريكم في الحاجات تحتاجوها تخدموا بها. دونك جيسبر عجبتكم لا فيديو وتهلاو لي في روحكم ولا ليسون بروشين. السلام عليكم.